السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم لم يحالفهم الحظ في الفوز بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا أنت أو أنت من الذين قدموا على القرعة الأمريكية لسنة 2025 ولم يحالفهم الحظ ولم يفوزوا بها، فلا داعي للإحباط وتأنيب الضمير. خلاص، خيرها في غيرها، وإن شاء الله لا زالت الفرص مواسية ومتاحة لكم للتقديم على القرعة الأمريكية من جديد، لأنه هناك إخوة وأخوات لم يحالفهم الحظ بالفوز، وقد استقبلت أسئلتهم عن لماذا لم يتم اختيارنا في القرعة الأمريكية. وهنا نؤكد، البعض منهم يقول بأنه إن ظلمنا في النتائج. هنا سوف أجيب بالواضح على هؤلاء بأنه التقديم في القرعة أساسا هو ضربة حظ. واعلموا، عندما يقدم المعني بالقرعة وينتظر النتائج، هو أساسا النتائج تظل عشوائية. طبع الاختيار أو فرز الفائزين يمر عبر الكمبيوتر، ولا يظلم أحد بالطبع. القرعة العشوائية الأمريكية تظل ضربة حظ، وبالطبع هي اسم على مسمى، يعني بأن اختيار الفائزين عبر برمجة تابعة للكمبيوتر، وبالطبع ليس هناك من تدخل من طرف كساسي أو السفارة الأمريكية لاختيار الفائز، بل الاختيار كما ذكرنا يظل ثابتا لدى الكمبيوتر، هذا الذي يقوم بفرز المقدمين الفائزين بالقرعة الأمريكية. وبالطبع هنا نؤكد بأن القارات جميعها يختار منها، دائما نؤكد، يختار منها الفائزين الذين هم حالفهم الحظ بالقرعة الأمريكية. ليس هناك من قارة بالطبع لن نجد فائزين ينتسبون لها، بل هناك فائزين من إفريقيا، فائزين من أوروبا، فائزين من آسيا، فائزين من أمريكا الشمالية، أمريكا الجنوبية. هذا إخواني لكي تعرفوا بأنه الاختيار يظل اختيارا يشتغل عليه بالنظام، وبالطبع هذا الكمبيوتر هو تابع لشؤون الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، ولا يظلم أحد فيما يتعلق. إذن الحظ هو مع بعض المقدمين على القرعة الأمريكية، أي أنهم يختاروا كفائزين، وهناك إخوة بالطبع. إذن الحظ هو مع البعض فقط من المقدمون على القرعة، ولا يمكن اختيار كل المقدمون عليها، أي المقدمون على الديفي 25. ونؤكد بأنه هناك عدد مسموح بفوزه من المقدمون على مستوى القارات والبلدان المعني بالطبع مواطنوها بالقرعة العشوائية الأمريكية. إذن لتصحيح المفاهيم، يجب على كل من لم يحالفهم الحظ إن شاء الله مسموح لك أو لك التقديم من جديد على القرعة الأمريكية مستقبلا في مناسبة قادمة. ممكن يحالفكم الحظ مستقبلا عند تقديمكم على القرعة الأمريكية لسنة 2026. بالطبع التقديم سوف يتم في شهر 10 المقبل، أي في أكتوبر من هذه السنة 2024. ولازم أن تضعوا في الحسبان بأنه التقديم على الديفي 26 تتبعه نتائج، وهذه النتائج التي تتعلق
بالمقدمون عليها ممكن أنها تخدمكم أنتم كمقدمون على DV 26، أي ممكن أنكم تجدوا بأنكم فزتم وممكن أن النتائج لا تفرح بالطبع. هذا يعنى بعدم الفوز، ويجب تقبل الأمر كيفما هو، أي نرضى بنتيجة عدم الفوز بالقرعة الأمريكية. وممكن أن نقدم في حالة عدم الفوز نقدم عليها من جديد في سنة أخرى. ونفرض في حالة أن مثلا لم تفوزوا مستقبلا مثلا، ولا نتمنى لكم ذلك، نحث على أنفسنا بأنه قد عملنا على الأسباب في التقديم على القرعة الأمريكية، ويجب أن نقتنع بأنه النتائج ممكن أنها تفرح وممكن أنها لا تفرح، أي ممكن الفوز وممكن عدم الفوز. وهذا أو هذه هي القرعة العشوائية الأمريكية، تظل دائما ضربة حظ. وللتأكيد هناك من يفوز بها وممكن له أنه لا يتمم الإجراءات، لأنه عدد الفيز دائما نقولها هو محدد، ولا يمكن تجاوز عدد التأشيرات الممنوح سنويا. ونؤكد لا يمكن لهذا العدد من الفيز أنه يمنح لكل الفائزين، لأن الفائزين على مستوى القارات يفوق عدد التأشيرات المحدد التي تمنح للفائزين سنويا، أي بمعنى أنه الفائزين الذين فازوا ممكن للبعض منهم يتمموا الإجراءات إلى الأخير ويتحصلوا على الفيزا، وممكن للبعض الآخر من الفائزين ترفض لهم الفيزا لسبب من الأسباب، وممكن للبعض الآخر أنهم رغم الفوز ممكن أنهم لن يتمموا إجراءاتهم إلى الأخير، أي أنهم لن يتحصلوا على رسالة الموعد والمقابلة، لأنه قانون الهجرة والذي يتعلق بالقرعة العشوائية الأمريكية يحكمه عدد الفيز المحدد الذي يمنح سنويا للفائزين، نزيد عليه المدة التي تبتدئ فيها المواعيد والمقابلات وتنتهي فيها المواعيد والمقابلات. كذلك نزيد عليه عدد المهاجرين المسموح لهم بالدخول سنويا عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. كذلك لا ننسى بأن الأرقام التي نجدها صغيرة أو متوسطة قد يحالفها الحظ في الحصول على الموعد والمقابلة مبكرا. ونؤكد في حالة أنه طلعت نشرة كيرونت، فهذه النشرة تخدم الكل، أي كل أرقام الفائزين، سواء أرقام كبيرة متوسطة صغيرة. وهذه النشرة تطلع في حالات استثنائية، ممكن أنها تطلع في أواخر الأشهر التي تصدر فيها الكاس نمبر أو أرقام المعنيين بالموعد والمقابلة. هذه النقاط تظل ما بين قوسين هي الأشياء التي تحوم في دائرة ومسار الفوز بالقرعة الأمريكية. وبالطبع هنا أكدنا على الذين حالفهم الحظ وفازوا بها. هنا وضحت لكم نقاط مهمة لتقريبكم من الصورة. فرغم الفوز هناك إجراءات تأتي ما بعد الفوز، ممكن للفائز يكمل ويتحصل على الفيزا، ممكن للبعض الآخر عدم الحصول على الفيزا، وممكن لبعض الإخوة أنه أصلا لن يصل إلى المراحل الأخيرة، أي إتمام إجراءات الموعد والمقابلة. هذا أكيد وساري المفعول على بعض الفائزين. إذن نؤكد من جديد، رغم أنكم لم تفوزوا فأنتم مدعوون للتقديم من جديد على القرعة. ممكن يحالفكم الحظ إن شاء الله في مناسبة قادمة. ونؤكد على DV 26. فقط يجب أن تقتنعوا بأنه القرعة الأمريكية هي أساسا ضربة حظ، ممكن الفوز ممكن لا فوز، وهذا طبيعي وساري المفعول على قانون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. ونؤكد بأنه هناك كم هائل من المقدمون على القرعة من قارات مختلفة. بالطبع المقدمون عليها هم عدد محدد، يتم اختيار البعض ولا يمكن اختيار جميع المقدمون عليها.
إذن هذا عمل يعود لعمل الكمبيوتر كما وضحنا لكم قبل قليل، ومحكوم من طرف قانون الهجرة الأمريكي في عدد الفيز المحدد كما وضحنا، وكذلك عدد المهاجرين الذين يدخلون سنويا إلى الولايات المتحدة عن طريق القرعة. وليس هناك من يد خفية تختار هؤلاء ولا تختار هؤلاء، بل الاختيار أصلا هو عشوائي، وعدد الفائزين هو محدد على مستوى القارات. لهذا ننصح بأن تشتغلوا مستقبلا على التقديم على القرعة الأمريكية من جديد. وبالطبع وضحنا لكم بأنه ليس هناك من ظلم في اختيار المؤهلين للفوز بالقرعة. وننصح الإخوة الذين لم يفوزوا بالقرعة، إذا أردتم أن تكملوا دراستكم بالولايات المتحدة ولديكم يعني الاستطاعة المادية، فممكن لكم ذلك، ليس بالمشكل. وننصح الإخوة الذين لم يحالفهم الحظ للفوز بالقرعة، هناك طرق أخرى إذا أردتم الدخول بها إلى الولايات المتحدة. سبق أنني وضحتها عبر القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إليها وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. مثلا ممكن في حالة أنكم وضعكم المادي جيد وتريد إتمام دراستك الجامعية بأمريكا، ممكن لك ذلك. في حالة تريد الحصول على شهادة مهنية بتكوين بالولايات المتحدة، كذلك هناك تأشيرة من هذا النوع. وكذلك هناك طرق أخرى، فيزا سياحة، ممكن الدخول عبر هذه الفيز التي ذكرتها لكم. فقط لازم أن نجد المعني بالتقديم على هذه الأنواع من فيز دخول إلى الولايات المتحدة، أن نجده بالطبع وضعه المادي جيد، ممكن أن يتحصل على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بصفة يعني قانونية تخول له الإقامة المؤقتة، وممكن يسوي وضعه إذا دخل إلى أمريكا عن طريق هذه الفيز. وهذا قد فصلته وشرحته سابقا عبر برامج، وإن شاء الله ممكن أن تقوموا بالعودة إليها وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. إذا بالنسبة لهذه الفيز التي ذكرتها لكم قبل قليل، سواء سياحة أو دراسة أو طالب مهني بالولايات المتحدة، هي كبديل عن القرعة الأمريكية. ولكن كما أكدنا لكم، ممكن عندما تدخلون بها إلى الولايات المتحدة ممكن تسوية وضعكم، وكذلك ممكن أنكم تجدوا يعني بعض الحلول بالولايات المتحدة عن طريق هذه التأشيرات. للخلاصة، ننصح كل من لم يحالفهم الحظ بالفوز بالقرعة الأمريكية أن تشتغلوا مستقبلا على التقديم عليها من جديد. وبالطبع وضحنا لكم بأنه ليس هناك من ظلم في اختيار المؤهلين للفوز بها، بل الحظ يظل دائما هو سيد الموقف في كل الأصعدة. وكما وضحنا لكم وأكدنا لكم، خيرها في غيرها. ووضحت لكم طرق أخرى ممكن أن تشتغلوا عليها مستقبلا. وهنا نؤكد على فيزا دراسة أو فيزا طالب مهني أو فيزا سياحة. ونتمنى لكم حظا موفقا مستقبلا للتقديم على القرعة الأمريكية، وحظا موفقا، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحد. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.